السلام عليكم. هذا اللي قلت لكم عليه لو كونكوردان اللي يداووا به الشقيقة والضيقة والحساسية التنفسية والأمراض الكبد كامل والبنكرياس. هذا يقطروه في النيف ومن بعد يخرج لهم كلش من النيف ومن فمهم. وكاين اللي يديروا يقطروه في ودنيهم، هذوك اللي يقطروه في ودنيهم اللي ما يسمعوش مليح ولا اللي طروشة ولا اللي عندهم أمراض التوحد بالنسبة للأطفال يقطرون في ودنيهم، ولا عندهم أمراض الأذن. أما كل الأمراض الأخرى يقطرون في الفم، بصح ما يبلعوش، يلصقوا ويشربوا بزاف الماء، يبراو في يوم واحد ميجيش قاع يدور بهم. هذا يغسل الراس. حتى اللي عندهم مدمنين على التدخين، مدمنين على الأدوية المخدرات، كامل يشربوا الدواء بزاف، هذا يغسلكم راسكم وحنجرتكم وصدركم وتولوا جدد، متزيدوش قاع تمرضوا بإذن الله.